كون جات وحده خلافه يضربتها la tension من الحشمة ومن العار، كيفاش الناس يهضروا عليا والناس. بخ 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 بخ. وين ندير خل؟ حشموش خلاص. Au moins نقولوا هي كبرت صحيح، تحشم ولا ما. صباح الخير، وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس بخير، مرتاحين، متهنيين، صحتكم مليحة، وليداتكم لاباس، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله تكونوا متهنيين. توحشتكم يا البنات. شوفوا déjà راني عندي بالك يومين ولا ثلاثة ما حطيتش هنا فيديو. المهم هاني جيت نطلع عليكم فيديو تحفيزي، روتين رائع رائع البنات، تحفيزي روتين تاع 3 ايام. قلت لكم عندي بزاف فيديوهات مصورتها من الايامات اللي كنت ما نحطش les vidéos، الايامات اللي حبست فيهم هذيك اللي مرضت واللي سافرت ورجعت. L'essentiel كل مرة كنت ندير لكم شوية مقاطع كيما النهار هذا، ومن بعد لميتهم لكم هذوما 3 ايام في الفيديو هذا. برك ما تنسوليش j'aime، اشتراك في قنواتي، وكثروا التعليقات باش يطلع الفيديو، وكملوا معايا. قلت لكم البنات هنا نط الصباح، قلت واش ديري يا سمسومتي الزينة الفحله؟ كان نهار بارد البنات، قلت خلي عندي شوية فول في الفريجيدير وشوية خضرة. نوضي يا سماسم، نوضي نوضي نوضي، ديري كسكسي الله الله بنين معسل الابن عمك، وفي هذا الجو الشتوي ما يليق غير العجائن. هذا النهار البنات كان من نهارات اللي كنت نوض صب، يعني الاسبوع اللي فات، هك الاسبوع اللي فات. قلت لكم قلت خلي نوض بعد ما فطرت اكيد وصليت وقريت وردي اليومي. ونديما نفكركم البنات، حاولوا انكم تصليوا الصلاة في وقتها، ما تبعوش برك الخدمة تاع الدار ولا تبعوا توانيس في التليفونات. هاني على بالي كاين اللي تبعوا توانيس في التليفونات. اخيتي ملي تنوضوا هي معلقه تليفون تحت الخمار ولا هزته في يدها والدور، حتى يتنصف عليك النهار تلقاي الحال راح، تخلي تلفي صلاتك، تلفي خدمتك، تلفي روتين، كل شيء يروح لك. المهم ربي قدرنا وخلاص. على بالي باللي اليامات هذه، ولادنا راهم في يعني راهم يفوتوا، راهم مع القراية، ربي ينجحهم كله، ربي يوفقهم، وربي يعطينا طولة البال معاهم. Surtout لي ولادها ما يحبوش يقراو لها وما يحبوش يحفظوا لها ويهبلوها. المهم الله المستعان وخلاص. كيما شفتوا هنا غسلت الفول تاعي وقصيته وحطيته يغلي شوية باه تنحالو هذيك الكحوله، من بعد باش نلوحو في البرم. ومن هنا كانت عندي هذه البصلة ريحتها في الأشوار، وكانت عندي ثاني الخضرة. أنا تعرفوني الكسكسي نحب نطيب كل شيء مع بعضها، يعني كي يكون اللحم تاع الدجاج البنات الأغلبية نحط الخضرة في التقلية مع الحمص وهذاك باش يطيبوا كيف كيف، لأنه البنات اللحم تاع الدجاج غير يتقلى يطيب. Surtout معانا نقلي نقلي شغل نقلي البرمة تاعي مليح، زعما نخليها تطول في التقلية، وهو البرمة قد ما تطول في التقلية قد ما راح يطيب هذاك الدجاج ولا واش حطيتي فيها. L'essentiel يعني نقول خلي يطيبوا مع بعضهم يطلقوا كامل البنه تاعهم. بس كي يعود لحم ولا بقري يا البنات لا، ولا معيز ولا هكا لا، نقلي البرمة ونمرقها عادي، وكي يعود اللحم يطيب نحيه ومن بعد نحط الخضرة تاعي. المهم كيما قلت لكم غالياتي، هنا هاني صاي حطيت لها التوابل تاعها. كيما راكم تشوفوا بصل، كانت عندي الخضرة الله يبارك، شوفوا عندي زروديه وجريوات، راحت لي الهضرة معليش، الكابويه، شوية كعبه بطاطا، وحطيت معاهم كما شفتوا الحمص، ودرت لها راس الحانوت وفلفل الكحل، ودرت لها ملح وشوية تاع زيت وطماطم مصبره وخلاص، وحطيتها تتقلى. وفي جهة خلاف من هيك كما شفتوا هاو الفول تاعي قاعد يغلي، قلت يغلي غليه ولا زوز، نسيح له الماء، يعني نسيح له الماء مرة ولا زوز، غير يغلي شوية برك 3 دقائق 4 نسيح الماء، من بعد نحطو معاهم يطيب في البرمة. قولوا لي نتوما واش حوالكم، واش مدايرين؟ على بالي البارح والجمعة واليوم السبت، ان شاء الله ينزل الفيديو بالسبت. اجواء ربيعيه الله الله. خرجتوا في ال week-end ولا لا؟ ولا راكم مباصين في الدار مع الحفاظه ومع القراية؟ واش نقول لكم يا البنات، الله المستعان وفرط، ربي ينجحهم وربي يصلحهم وربي يهديهم ان شاء الله، ويبعد عليهم ولاد الحرام ويبعد عليهم الصحبة والرفقه السيئة، خاصة اللي عندهم ولادهم في سن المراهقة. نقول لكم ربي يكون في عونكم، ربي يكون في عوننا أجمعين يا ربي. المراهقة واعرة بزاف، surtout على ذكورة يعني، وهو في الوقت هذا ما نقولوا لا ذكورة لا والو، زي البنات زي ذكورة كل شيء كيف كيف، ولكن ذكورة شوي صعاب على البنات. المهم الله المستعان، إن شاء الله يفوتوا ولادنا على المرحلة هذيا بخير وعافية. هنا نفكر فيكم، قلت لكم ديروا j'aime، ديروا j'aime، ديروا j'aime. من جهة خلاف هنا السلطة تاعي كنت غسلتها وجدتها لهنايا في الصحن تاع الحوت، هذا الصحن تاع ماما ربي يرحمها، ربي يرحمها وينعمها ان شاء الله. وهذا مكان، هذا هو روتيني اليومي. نوض الصباح، هزي الفراش، روحي طيبي الفطور، روحي صلي، روحي خمي في الغداء، روحي خمي في العشاء. لكن عندك قش نوضي اغسليه، عفوا الا كان عندك تسياق سيقي، الا كان عندك غبرة امسحي برك. نحاولوا كما قلت لكم من قبل هنا la sauce تاعي تقريبا طيب، راح نحط لها الفلفل برك، الفلفل الحار مازال ما حطيتوش. درك هنا كنت راح نحي لها اللحم ونخلي غير الخضرة ونزيد عليها هذاك الفلفل الحار. قلت لكم البنات نحاولوا برك نقسموا الخدمة تاعنا، ما نخدموش كل شيء على نهار، لانه راح نجيبوها غير في رواحنا، يعني الخدمة ما راهيش راح تفض، والانسان ينظم روحه، يعطي شوية الراحة لروحه. مش الوقت كامل للخدمة تاع الدار، مش الوقت كامل للغسيل والحكان، مش الوقت كامل لل ménage وللطياب. نعطيو شوية الوقت للصلاة يا اختي، للصلاة شوية وقت لرواحنا، نتهلاو في صحتنا، نتهلاو في البشرة تاعنا، يعني نتهلاو في رواحنا، نتهلاو في كلش، في صلاتنا، في ديننا. يعني نخدموا شوية اليوم وشوية الغدوه، ماشي غير نتبعوا الدار دار دار ولا الكوزينة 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 حتى يفض هذاك النهار. وفي الليل كي تحطي راسك على مخده تلقاي روحك الصلاة لميتيها كامل، تلقاي روحك ما درتي كما نقولوا ترطيب ليديك، ما درتي ترطيب لرجليك، ما درتي ترطيب لوجهك، ما تهليتي في روحك من حتى ناحية، لا درتي كاش حمام زيتي الله الله لشعرك هذاك اللي تكشرد وواقف في السماء، اللي تمشطيه مرة في السمانه. هاني على بالي، يعني على بالي بزاف كيما هك. هيا قولوا لي في التعليقات الا راني غالطه. هناني جيت نمسح الماشينه تاعي باش نطرز بها، خاطر نهار هذا بديت نطرز. المهم البنات هنا دخلت لكم في روتين جديد، هذا للعشيه. هنا في العشاء درت الكسكسي للغداء، وفي العشاء درت البطاطا كوشة هذه كما راكم تشوفوا، درت فيها بصل فلفل حلو وحار، كل شرونديلات بطاطا وطماطم، ما كثرتش بزاف، درت شوية تاع البواطه خاطر على بالكم الطماطم غالية، يعني مادامها غالية بزاف الامانة انا نشريها غير للسلاطه، فهمتوني؟ يعني نشري غير للسلاطه وفرت، ما نشريش طماطم بزاف. على بيها درت غير هكا نص كعبه هكا كبيرة للبنه، وزدت عليها التوابل والملح والزيت والفلفل الاكحل، وحطيت هذاك القرن تاع الحار، ودرت هذا ال morceau تاع الكويس، وقلت لكم ودرت شوية طماطم مصبره، يعني هكا نص مغرف ولا حتى ربع مغرف باش تعطي البنه وتعطي هذيك الحموره وخلاص. ودرت لها قولوا كاس ولا كاس ونص تاع ما، هاكم تشوفوا الكمية تاع الماء باش تبان لكم، ومن بعد نقفل عليها. هذه الوصفة شاركتها معكم بزاف. هاو هنا راح نخبي طماطم، قلت لكم نقفل عليها 20 دقيقة، نحسب لها 20 دقيقة، الا خليتيها 25 دقيقة c'est bon، اجري اجري الكيكوط تاعك طفي عليها ونفسيها كما نقولوا، نحي لها هذاك الصفاره هذه اللي من الفوق وخليها c'est bon ت respirer، خاطر اذا فاتت 20 ولا 25 دقيقة ما نضمن لكش راح تلقايها من تحت حرقت، خاطر ما فيهاش الماء بزاف. اعزكم الله. قلت لكم هنا الجراج، هناني في الليل راكم تشوفوا الظلمة البنات. قلت لكم هنا الجراج كنت نظفته وكنسته كامل، كان في حاله كارثية، معني ما صورتش كلش كما قلت لكم، درت لكم غير مقتطفات هكا، حبيت نحفزكم وجيت لهنا على خاطر كنت ريحت شوية، يعني درت la sieste وكي نضت ما عدلتش السرير مليح. المهم هاني ندور بيكم، قاعدة نقول لكم اني مسحت الدار، هنا مسحتها خرجت الله يبارك، هاكم تشوفوا فيها نظيفة تهبل تهبل. هنا وسي ال chambre تاع وسيم وكتكوت، اني قاعدة نقول لك يكبر لي كتكوت يقعد يرقد في السرير تاعو، مع السرير تاعو عالي بزاف نخاف يطيح منه والله العظيم. درك راني غير نفرش له برك في بيت القعاد السرير، مطرح عادي برك، مطرح عادي البنات، فوق الزربيه وخلاه نرقدوا عليه ان شاء الله حتى يكبر شوي. هاني جبت لكم كوزينه، قاعدة نعطي لكم كوزينتي نظايفه، بصح القرابج يا يما يا يما يا يما طلي عليا. ما خيتي يا ما خيتي، هذه القهوة تاع العشية، هذا الكسكسي بقى لي شوية راح نخبيه، خاطر راني déjà درت العشاء كيما قلت لكم بطاطا. لا اله الا الله محمد رسول الله. على الماعن يا مخيتي يا مخيتي يا مخيتي، الا حبوا الماعن يحدوا ولا يفضوا، بصح اكيد بطريقتي السحريه واناملي اناملي السحريه ايضا. ها اختي في لمح البصر، هتغسلوا الماعن، تلموا على جهة، مسحت ال potager رجعتها top رق. قولي لي برك درتي j'aime ولا لا حبيبتي؟ ديري لي j'aime، كثري لي التعليقات، و partagez la vidéo تاعي والقناة مع صحاباتك، اخواتاتك، la famille تاعك. اذا عندك page في الفيسبوك ولا partagez وين تقدري وين تحبي partagez، قول لهم هاي سمسومه بنت الحومه. المهم قلت لكم هنا هو نظفت كوزينتي، كانت غير ال potager برك مع الماعن. تعرفوا لا عاد الماعن ما همش مغسولين، يعني ما درنا والو. سيقي على روحك، امسحي على روحك، ديري واش تحبي. اذا ما غسلتيش الماعن تبان لك روحك ما خدمتي حتى شيء. وهنايا هذا اليوم الغدوه ثاني، هذا النهار troisième. قلت لكم درت لكم ثلاثة روتينات، منها نديو افكار واش طيبوا، منها تحفزوا هكا للروتينات تاعكم. وبركة البنات، حبيت نقول لكم اعطيوني يا البنات، كيف نقول، اعطيوني الوقت اللي يساعدكم، يعني اللي تحبوا تتفرجوا فيه les vidéos، الوقت اللي تحبوا تتفرجوا فيه les vidéos تاعي. حبيت ندير وقت موحد البنات باش تتفرجوا كامل مع بعضاكم، خاطر درك راني قاعدة نحط شغل وحدين يتفرجوه الصباح، وحدين يتفرجوه القايله، وحدين يتفرجوه في الليل. لازم حبيتكم تعطوني البنات وقت موحد اللي تكونوا كامل قاعدين وتتفرجوا فيه la vidéo حبيباتي، باش هكا شغل كي تدخلوا كامل مع بعضاكم الفيديو تاعي يقترحوا اليوتيوب اكثر واكثر. وشكرا جزيلا على الدعم، وشكرا جزيلا على الناس اللي قاعدين يعلقوا لي، والناس اللي قاعدين يديروا لي j'aime، والناس اللي حبوني. ونقول لكم ربي يعيشكم وربي يخليكم ليا، بالرغم من العوائق اللي قاعدة تصرالي في القنوات. القناة الاولى هذيك تاع واحد القناة الاولى هاني حبستها، هنا السيكه كنت طيب معايا، هاني البنات مش نقول حبستها، بس وليت نادرة وننشر فيها، فشلت عليها، خاطر راكم تشوفوا les vidéos نحطهم ما يطلعوش خلاص. زعما قلت نبدا في هذه الثانية، même هذه الثانية صار لها نفس المشكل. راني نخمم نتوقف يا البنات، راني نخمم نتوقف على يعني حابة نحبس صراحة، ما نكذبش عليكم اني حابة نحبس شغل، فشلت البنات بزاف. ال signal على القنوات في ثلاثة، même هذيك الثالثة اللي حطيت لكم فيها في رمضان وصفات، وحطيت لكم فيها الوصفة الالوفيرا نفس الشيء. المهم الله المستعان، قلت نزيد نسيي، نشوف ايامات، واذا بقات الحالة كيما هكا راح نتوقف على اليوتيوب نهائيا. غالياتي اذا حبيتوني يعني نبقى معاكم ادعموني وقولوا لي في التعليقات، واذا يعني ما كانش يعني ما لقيتش دعم وهكا وبقى ال problème هذا تاع ال signal دركا بالك 4 سنين، قنوات الاخرين كامل نتعرض لهم فيهم ال signal، وعلى بها شغل فشلت. شفت تقدروا تقولوا مش فشلت بصح شغل شوية بدا يهبط لي ال moral. المهم راني معوله عليكم، هنا نطيب في الكسرة. درك نشوفوا l'essentiel، الانسان يتعامل على ربي ويخدم والاعمال على ربي. وكما قلت لكم انا اكيد اذا ما لقيتش نتيجة وراح تبقى الحالة ماشية كما هكا اكيد راح نحبس خير، لانه اليوتيوب صعيب بزاف، والتصوير ماهوش حاجة سهلة، المونتاج ماهوش حاجة سهلة. المهم الله المستعان وفرات. هنا كانت هذه روتين ليلي، هذا في الليل درتها للعشاء، هذه البطاطا تاعي درتها للعشاء. واش راح نقول لكم، راني غلطت، لا هذه هي تسمى الروتين تاع هي للعشاء. كي درت هذيك البطاطا تاع الكيكوت هنا حتى تعشينا ودخلوا في الليل مع العشاء، دخلوا على الدخلة تاع الباب لقوني نطيب في الكسرة هكاك سخونة. واش نقول لكم، الكسرة على التسميد هذا تهبل، مطاحن شرفه سيدي ابراهيم ديما نشكر لكم فيه. هنا راني درت لكم تصويره هكا في الكراج، مقطع صغير، كنت نشرت القش وجيت صورته لكم ما يبانش مليح. المهم قلت لكم البنات دخلوا لقوني نطيب في الكسرة، هيا حطي لنا هنا نتعشاو على المايده كما ايام زمان. هيا حطيت العشاء، تعشينا ثم بعد على الطاجين، الكسرة سخونة، ريحة الكسرة تدور. الحمد لله ربي يهنيني في داري وربي يهنيكم في دياركم، وربي يبعد علينا الحساد والفساد وصحاب الحرام. خسارة غاضتني غير كيما صورت لكمش البطاطا في الصحن كيفاه كي طابت، جات تهبل يا البنات، جات تشهي تشهي تشهي. حبيت نشهيكم باه تسيوها. هو طبق بسيط ولكن بنين بزاف. ويعني يناسب كامل الفئات. وهنا بعد ما فات كلشي على بالكم في الاول الفيديو شفتوني نكح، هنا كنت مريضه بزاف بزاف البنات، من جهة نشرب في الدواء تاع طبيب ومن جهة خلاف كنت ندير في دواء عرب. هنا هذه هي النواره تاع العلايق او العليق او التوت، حنا نقولوا له التوت البري عادي، التوت هذاك الاكحل. زاد جاب لي الزوج هو وسيم، راحوا نحاولوا هكا شوية نوارات وجابوهم لي، قال لي الزوج زيدي سي شربيهم على الله مع الدواء، ما حبش يحبس لي هذيك même درك البنات راكم تشوفوا يعني الحمد لله، يعني فرق 90% على واش كنت، بصح مازال صوتي ما رجعش مليح مليح. المهم وهذا نهار troisième، هذا هو الروتين تاع نهار troisième، خاطر قبيل غلط. هنا كنا راح نخرجوا انا والزوج، جاب لي شوية سردينه، طيبت السردينه وقليت معاها شوية les frites، جات بنينه تهبل، ودرت معاها شوية سلطة. نعمه كريم، الحمد لله على نعمتك يا ربي، الحمد لله على نعمه الستر والعافية والرزق، والحمد لله على كل حال. وربي يهنينا ويهني حبابنا، وربي يهدينا ويهدي حبابنا، وربي ان شاء الله يبعد علينا اصحاب الشر واللي يتربصوا بينا واللي يحسدونا واللي يعسوا فينا. ربي يبعدهم علينا إن شاء الله، ربي يبعد علينا أصحاب الطاقة السلبية، ربي يبعد علينا المتشائمين والمتشائمات، العساسين والعساسات. المهم ربي يبعد عليا وعليكم كل شر. وحبيت نقول كريمة الكوارة حبيبتي، راني جاوبتك على التعليق تاعك، خليت لك vocal مازال ما قريتيهش بالك، نتمنى إن شاء الله تسمعيه على التعليق اللي خليتي لي على الشاوية وعلى أم بوزيد. المهم حبيباتي ما تنساوليش ال j'aime، كثروا لي التعاليق وبارطاجيو la vidéo، ثاني اشتراك في قنواتي اذا حبيتوني نكمل معاكم. كان هذا هو غدانا، نعمة كريم الحمد لله، ربي يرزقنا اجمعين يا رب العالمين. سلام غالياتي، نحبكم بزاف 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 بزاف، وانتم اللي تتفرجوا ما ديروش j'aime exprès، الرزق على ربي.